السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشوف multiplicative inverse of a matrix. multiplicative inverse اللي هو لما الماتريكس اللي احنا بنعملها multiply مع الماتريكس بتاعتنا a multiply a minus 1 هي a minus 1 multiply a equal i، وعندنا هنا ال i دي هي ال identity matrix اللي هي تبقى ال principal diagonal 1 والباقي كله 0. يبقى انت عندك هنا لو احنا عندنا احنا بس هندرس بس multiplicative inverse of 2 by 2 matrix. for example لو عندنا A عبارة عن A B C D، وشرط أساسي عندي إن determinant هنديله السيمبل دلتا، ده determinant للماتريكس بتاعتي not equal 0. ده الشرط الأساسي عندي عشان أقدر أشتغل. فهنبص نلاقي إن ال A minus 1 أو multiplicative inverse of A عبارة عن 1 over determinant، وباجي على المين diagonal أبدل الأرقام بتاعته، والأذر diagonal بنغير الساين بتاعته. تعال نشوف كده اكزامبل على الكلام ده. هتبص تلاقيني في كل سلايد حاطط لك الرول بتاعتك فوق عشان ما ننساش. خلاص طبعا انت ما تخش تمتحن اوبن بوك، فيبقى الكتاب بتاعك معاك والرول عندك. طيب الاكزامبل ده وفي كل سلايد هتبص تلاقيني حاطط لك البيج نمبر، بشرح لك موقع الكتاب. طيب اول اكزامبل عندي مديني اهو، بيقول لي if A equal، ومديني الماتريكس بيقول لي prove that the matrix has، in الماتريكس A there is a multiplicative inverse then find it. عشان يبقى ليها multiplicative inverse لازم تحقق الشرط الأساسي إن الdeterminant بتاعها not equal 0. أحسب الdeterminant عندي، طبعا هنا هيبقى عبارة عن principal diagonal minus other diagonal multiply product of principal diagonal minus product of other diagonal، فتديني 2. طيب يبقى انا عندي ده determinant not equal 0، يبقى this is multiplicative inverse of A. تعال نطبق الرول بتاعتي اهي 1 over determinant عندك انت طلعته ب 2، يبقى 1 over 2، ونيجي نطبق الرول بتاعتي ان انا ببدل البرنسبل diagonal فهم هو نيجاتيف 2 ونيجاتيف 1، والاذر diagonal بنغير الساين بتاعته. غيرت الساين بتاعتي، طبعا ال 8 بقت نيجاتيف 8 والزيرو نوت بوزيتيف نور نيجاتيف، يبقى كده انا عندي ممكن اسيبها بالمنظر ده او اضرب الهاف جوه. الهاف طبعا ما يتضرب في كل واحده من اللي جوه. طب تعال نبص ازاي احسب الكلام ده بالكالكوليتور. مبدئيا انا مدخل الماتريكس اللي عندي ومسميها ايه قبل كده، فاجي نقول شيفت ماتريسيز ماتريكس A، واجي طب انا عايز multiplicative inverse اللي هي minus 1. عندك اهي x to power negative 1 عندك هنا دي المultiplicative inverse او الريسيبروكال بتاعك، فمجرد انك تدوس عليها خلاص وايكوال هتطلع لك الاجابه بتاعتك اهي نيجاتيف 1 0 نيجاتيف 4 نيجاتيف هاف. طبعا لما تبقى الكالكوليتور بتاعتي في المود بتاع الماتريسيز ما بيكتبهاش فراكشن 1 over 2، بتكتبها بالفراكشن بالمنظر ده. طيب تعال نبص على اكزامبل تاني نفس الطريقة. بيقول prove that matrix there is a multiplicative inverse then find it. طبعا لما احسب الديترمنت اللي ب 8 not equal 0، يبقى كده مجرد ان انا حسبت الديترمنت ولقيته not equal 0 يبقى خلاص there is a multiplicative inverse. طيب calculate it. تعال يبقى 1 over 8 1 over 8، واعمل نفس الحكاية ببدل
principal diagonal واغير الساين بتاع الاذر diagonal. نشوف على الكالكوليتر برضو بسرعة نفس الطريقة. انا كنت مدخل الماتريكس دي مسميها بي والشيفت ماتريكس. انا عايز المالتيبليكاتيف انفرس بتاع البي اهي ايكوال. لما اعمل دي كده، لما اضرب طبعا هو بيديها لي كاملة، المفروض دي تبقى 4 over 8 اللي هي هاف في 0 بزيرو. لو نزلت هنا هبص الاقي ديت عبارة عن نيجاتيف 3 over 8 فعلا نيجاتيف 3 over 8 اللي بعدها 1 over 4 اللي هي 2 over 8. طيب لما بيقول لي يجي يسألني يقول لي is there a multiplicative inverse of matrix B ويديني B ويسألني اه ولا لأ، هحسب الديترمنت بتاعي طلع بزيرو يبقى has no multiplicative inverse، not equal 0 يبقى has a multiplicative inverse. احسب الديترمنت ابص ايه طلع بزيرو. ليه؟ نيجاتيف 15 ماينس نيجاتيف 15 تطلع زيرو. طب نبص على واحدة كمان. هنا بيقول لي find the value which makes the matrix اللي قدامي ديت have a multiplicative inverse. عشان يبقى ليها multiplicative inverse لازم يبقى ال determinant not equal 0. طب لما احسب ال determinant بتاعت ديت تبقى a square minus 16. انا اشوفها equal 0 امتى؟ واستثني دوت equal 0 لما تبقى ال a equal 4 or negative 4. جميل، يبقى اقول له ال a belongs to r any real number except اللي بيديني zeros اللي هو negative 4 و 4. تعال نشوف example تاني هو زيه بس بدل ال a هنا كاتب لي x. يبقى هحسب الديترمنت بتاعي واشوفه امتى equal 0. وصل يديني x square minus 36. طب دي equal 0 امتى؟ لما يكون x equal 6 or negative 6. ده اللي يخلي determinant بزيرو. اعمل له exception يبقى r except 6 و negative 6. تعال نبص على example تاني. يجي يقول لي مديني x ويقول لي prove that ان x او multiplicative inverse of x equal x. هي بسيطة. تعالى هنحسب الديترمنت بتاعتي هتديني 1 times negative 1 بنيجاتيف 1 minus 0 يبقى negative 1 not equal 0 يبقى ليها multiplicative inverse. يبقى multiplicative inverse of x 1 over determinant اللي هو negative 1 times هنبدل المين diagonal ونغير الساين بتاع الدياجونال التاني. لما اضرب النيجاتيف 1 جوه هتديني 1 x 0 نيجاتيف 1. الله، طب ما دي هي الاكس اللي انا بادئ بيها. يبقى كده انا عملت له بروف اللي هو عايزه. حضرتك هتحاول تحل ديت. يبقى من الاول هجيب الديترمنت هيبقى x times y xy minus 0. ادي الديترمنت الجاب وابدا اشتغل بقى عادي. يبقى 1 over determinant اللي هي 1 over x y. عشان كده هنا بيقول لي x y not equal 0 بيأمني من الاول. multiply by هبدل دول مع بعض وغير الساين بتاع الاتنين دول. تعال نشوف حاجة تانية. بيقول لي solving two simultaneous equation by using inverse matrix. احنا خدنا قبل كده كرامر رول ان احنا ازاي نعمل ماتريكس، ازاي نحل simultaneous equation by كرامر. طيب هنا بيقول لي طب انت لو عندك linear equations بالمنظر ده بنعمل ايه؟ قال لي دي باجي بفكها او بحولها ل product of matrices. باخد الكوفيشنز اللي عندي اعملها في ماتريكس. الفاريبلز اللي هما الاكس والواي بحطهم في ماتريكس equal اللي هما الكونستانت بتوعي او 3 terms. ويبقى كده انا حولتها ديت ماتريكس of coefficients A of variables اسميها x اللي هي الانون بتاعي وهنا الكونستانت بتوعي. وباجي استغل حاجة انا مش عارف ان المالتيبليكاتيف انفرس اوف A لما تضرب في ال A تديني I. هضرب التو سايدز بتوعي من ناحية
الشمال في multiplicative inverse of A، فيبقى كده multiplicative inverse of A لما اضربها في A تروح، عشان ادتني I يبقى X، والسي يبقى multiplicative inverse of A multiply C. يبقى هي دي اللي انا هستغلها في ان انا احل ال equations بتاعتي. طب تعال نشوف example. بقول solve system of the following simultaneous equation using the matrices. لما اقول using matrices واسكت كده ما قاليش multiplicative inverse، ممكن استعمل كرامر عادي. طب تعال نشوف ازاي نستعمل multiplicative inverse هنا. الاول اشوف الماتريكس اوف coefficients ببساطة اهم زي ما هما بنفس الترتيب، لازم تكون مترتبة يا جماعة بنفس الترتيب ده، الاكس والواي في سايد والفري تيرم او الكونستانت بتاعك في السايد التاني، فباخدهم زي ما هما كده. يبقى 3 و 2 ادي الايكويشن الاولانية، الايكويشن التانية 2 و 1 ايكوال. طب انا عندي هنا بالترتيب بتاعهم كان اكس بعد كده واي، يبقى الاكس عندي اللي هي اكس وواي، السي اللي هي كونستانتس بنفس الترتيب 5 و 3. طيب نحسب الديترمنت بتاع الاي، يطلع عندك بنيجاتيف 1. طب طالما بنيجاتيف 1 يبقى خلاص انت عايز الاكس، او سوري احنا عايزين الاكس، يبقى هقول له الاول احسب المالتيبليكاتيف انفرس للاي اللي هو 1 اوفر الديترمنت اللي احنا طالعينه هنا وكان نيجاتيف 1، وبعكس المين دايجونال اللي هو كان 3 و 1 عكسناهم يبقى 1 و 3 و 2 2 اغير الساين بتاعهم يبقى نيجاتيف 2 ونيجاتيف 2. بقت المالتيبليكاتيف انفرس بتاعي 1 اوفر نيجاتيف 1 وهي. طب اضرب بقى جوه شوف اللي يحصل عندي، يبقى ديت ال a minus 1 او المالتيبليكاتيف انفرس اوف a. طب انا عايز اجيب الاكس، طب الاكس طب انا اعملها من الاول ان الاكس عندي عباره عن المالتيبليكاتيف انفرس اوف a في السي. اشوف البرودكت بتاع دوت يطلع كام بالكالكوليتر او بايدي عادي. خلاص بطلع القيم عندي طلعت المفروض هي نيجاتيف 1 5، يبقى نيجاتيف 5 و 2 في 3 6، نيجاتيف 5 و 6 يديني 1. هنا لما اجي اخد دول يبقى نيجاتيف 3 في 3 ب 9، ال 2 في 5 ب 10 برضه يديني 1. يبقى كده الاكس ب 1 والواي ب 1. يبقى السوليوشن سيت عندي. طب عايز اتاكد اروح واخد ال 1 وال 1 مره في الايكويشن الاولانيه اللي هي بيقول لي 3x بلس 2y equal، احسب لقيتها 5، المفروض ان هي 5، لقيت 5 equal 5 يبقى كده فعلا مظبوط. طب الايكويشن التانية اللي هي 2x يبقى 2 في 1 بلس 1 equal 3، المفروض احسبها الاقيها طلعت 3 فعلا. يبقى كده انا عملت تشيك ان السوليوشن بتاعي مظبوط. نشوف اكزامبل تاني تحاول تحله، try to solve it. برضه مديك هنا بيقول لك check the answer بعد ما تخلص، يعني بعد ما اخلص ابدا اعمل substitution بالانسر اللي هيطلع لي. ادي عندك سؤالين حاول فيهم بص على الاكزامبل اللي عملناه واعمل زيه والانسر انا حاطته لك. سؤال تاني بيقول لي لو عندك ال P equal، بيقول لي لو ال AB equal I ده اللي هي الايدنتيتي. طب دي كده الجملة دي كده معناها ان ال A multiplicative inverse of P، يبقى انا هنا هجيب multiplicative inverse of P يطلع لي ال A. هنا بيقول لي هو مديني A ومديني ال AB وبيقول لي find matrix P. طب matrix P تيجي ازاي؟ بسيطة، هضرب في المالتيبليكاتيف انفرس اوف A عشان انا مش عايز ال A، عايز ال دي، عايز ال B تبقى لوحدها. يبقى ال B تبقى عبارة عن ال AB بس اضربها في المالتيبليكاتيف انفرس اوف A، يبقى ال A في المالتيبليكاتيف انفرس بتاعها تبقى I، يبقى عندي بس ال B. هعملها واحسبها بالراحة هتطلع عندك بالمنظر اللي قصادك ده. واسيبكم دلوقتي تحلوا اكزامبل التمارين بتاعت الكتاب موجودة عندك، انا حاططها لك، حاول تحلها بالراحة كده واحدة واحدة وربنا يوفقكم ان شاء الله. انقل التمارين وابدأ اشتغل. شكرا، السلام عليكم.